السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم ويانا كود صغير، دعوة الاصدقاء لل page. يعني عندك page انت تريد تدعي اصدقائك، ليش تظل كل ساعة وتسوي دعوة دعوة دعوة؟ هذا الكود تحدده كله، control A، تسوي له نسخ، تروح على هنا click يمين فحص عنصر، تضغط عليها وتروح على هاي الكلمة هاي، تلصق الكود، control V. لحظة شباب، شوفوا شباب، فحص عنصر على هذا الخيار، تلصق الكود وتدوس enter. شوفوا شباب هنا جاي يسوي دعوة، اسف، للاصدقاء. يعني شوف صديق عندك يسوي له دعوة. لحظة شباب، هاي كمل، ندوس cancel ونرفش الصفحة. لحظة شباب، هذا بقى واحد. شوفوا شباب، هذا الكود. شكرا على المتابعة، تحياتي. حصريا على شبكة أوتار.